كانت في يوم من الأيام هي تقريبا نهاية حدود القاهرة، وكان فيها سكنات الجيش وبس كده. لكنها بقت منطقة من أجمل المناطق، وبقت بتتوسط المسافة ما بين وسط البلد ومصر الجديدة. حلقتنا هتكون في شارع أحمد سعيد في العباسية الممتعة. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا النهاردة واحنا موجودين في شارع رمسيس بعد ما سيبنا غمرة على طول ورايحين على مسار حلقتنا وهو شارع أحمد سعيد. والجزء اللي على يمنا على طول ده شوارعه بتودينا لمنطقة السكاكيني في حي الظاهر العريق، واللي هيكون لينا فيه مجموعة حلقات قريب بإذن الله. احنا كده ماشيين موازيين لشارع لطفي السيد واللي موجود فيه محطة مترو غمرة ومحطة مترو الدمرداش. وشارع رمسيس اللي احنا فيه طبعا بيبتدي من ورا من عند ميدان التحرير وليه امتدادات كتيرة جدا. ولو كملنا على طول هنوصل لميدان العباسية. زي ما حضراتكم شايفين الكوبري اللي على شمالنا ده هو كوبري أحمد سعيد، وزي ما حضراتكم شفتوا كده اللوحات الإرشادية بتورينا اتجاهات السير، وإن إحنا لو رايحين لعباسية أو مصر الجديدة هنطلع الكوبري. وعايز أقول لكم إن منطقة غمرة اللي موجودة ورانا هي جزء من حي الشرابية، واللي بتدخل ليه من على شمالنا بعد ما نعدي شارع لطفي السيد. طبعا إحنا دلوقتي بقى خلاص ماشيين، وزي ما انتم شايفين كده قربنا ندخل على مسار حلقتنا النهارده وهو شارع احمد سعيد في منطقه العباسيه، واللي هي تعتبر الجزء او منطقه العباسيه ما بين حيين مهمين جدا وهما حي الظاهر وحي الويلي. وعايز اقول لكم ان شارع احمد سعيد اللي احنا داخلينه ده بالفعل هو اللي بيفصل ما بين الحيين، ما بين حي الظاهر وهيكون على موجود على يمنا، وحي الويلي وهو اللي موجود دلوقتي على شمالنا. بالفعل دخلنا كده شارع احمد سعيد، وهو محور مهم جدا لانه على طول بيودينا لشارع صلاح سالم، وبقى موجود فيه محور وكوبري مهم جدا وهو محور جيهان السادات، واللي منه بنوصل لمناطق كتيره مهمه جدا. وهو ده محور جيهان السادات، وده المنزل اللي موجود قدام حضراتكم واللي بتنزل منه وانت داخل على شارع رمسيس، وموجود ليه مطلع هيبان دلوقتي حالا. والمحور ده ليه مراحل كتيره. المحور زي ما حضراتكم شايفين هو ده المطلع لمحور جيهان السادات، بيعدينا المحور ده شارع او الجزء ده بيعدينا شارع العباسيه، وبننزل منه كده عند نادي الميه تقريبا، وبنكمل بقى وبنوصل منه لشارع صلاح سالم. طبعا محور جيهان السادات ده واللي موجود على شمالنا دلوقتي كان اسمه في الاول محور الفردوس، لكن السيده جيهان السادات توفت قبل افتتاح المحور ده بفتره قصيره جدا. وتقديرا للراحله جيهان السادات اللي كانت قرينه الرئيس الراحل انور السادات تم تغيير الاسم لمحور جيهان السادات. زي محور جيهان السادات بيبتدي من شارع لطفي السيد من عند نفق ابو حشيش، وبيكمل معانا لغايه مدينه نصر عند شارع الخليفه الظاهر. يعني بيعدي عدد كبير من التقاطعات في طريقه، منهم شارع رمسيس اللي كنا فيه، والجزء اللي احنا فيه ده واللي موجود في شارع احمد سعيد بيعدي تقاطع شارع العباسيه اللي احنا داخلين عليه دلوقتي حالا، وهو اللي بيقاطعنا يمنا وشمالنا دلوقتي. طبعا شارع العباسيه ده بيبتدي من ميدان العباسيه وبيكمل معانا لغايه يمكن ميدان الظاهر. احنا هندخل بقى من شارع العباسيه، وهندخل على شارع العباسيه لان طبعا عشان نستكمل طريقنا في شارع احمد سعيد واللي هيكون اسمه بعد كده شارع الفردوس، لازم عشان اتجاهات السير وعشان يقللوا الزحمه اللي كانت موجوده لازم ندخل يمين كده، وبعدين هندخل شمال من اول شارع جانبي هيقابلنا دلوقتي وهو شارع البراد، ومنه هنطلع على شارع سبيل الخزنداره، وبعدين هندخل شمال عشان نرجع مره تانية لشارع الفردوس. او يعني الناس معظمها بتسمي الشارع ده ما زالت بامتداده كده لغايه ما بنوصل لشارع صلاح سالم بيسموه باسم شارع احمد سعيد. دخلنا كده بقى من شارع البراد، وعايزين نقول ان العباسيه تابعه لاسم الويلي، والعباسيه ميزتها انك سهل قوي توصل ليها ومن جميع الاتجاهات، وليها مواصلات كتير جدا. ممكن توصل العباسيه من صلاح سالم او شارع رمسيس ومن الجماليه وشارع الجيش ومن مدينه نصر ومصر الجديده وحدائق القبه وشبرا. بنكمل طريقنا بقى جوه الشوارع الجانبيه اللي بين الظاهر والعباسيه،
او الظاهر والويلي. وعايزين نقول ان العباسيه هي صحراء الريدانيه القديمه، واللي شافت حروب كتير اشهرها الحرب بين طومان باي والسلطان سليم الاول العثماني، واللي انتهت بهزيمه طومان باي واعدامه شنقا بقى على باب زويله اللي احنا زرناه في بعض رحلاتنا. طبعا كده طلعنا بقى على شارع سبيل الخزنداره، وهندخل مباشره يمين، وقدامنا برضو مازال امتداد محور جيهان السادات. دخلنا بالفعل كده يمين من شارع الفردوس، او زي ما احنا يعني او معظم الناس ما زالت بتسميه زي ما قلت لكم بشارع احمد سعيد. يمكن الخديوي عباس حلمي الاول هو اول واحد بنى مباني في العباسيه، وعشان كده المنطقه كلها اتنسبت ليه. العباسيه كانت منطقه الاثرياء قبل ما تتحول لمنطقه للطبقه المتوسطه وفوق المتوسطه في القاهره. الجزء اللي احنا فيه ده زي ما قلت لكم اسمه شارع الفردوس، وما زال الناس بيطلقوا عليه شارع احمد سعيد، اللي بنوصل منه لشارع صلاح سالم بعد ما بنعدي مجموعه من المعالم بحاول اوضحها لكم واحنا ماشيين عن طريق الكتابه. وبحاول اوضح لكم اسماء الشوارع. وعلى شمالنا دلوقتي مركز شباب الويلي زي ما حضراتكم شايفين. ويمكن شارع احمد سعيد ده بقى بعد ما اتبنى محور جيهان السادات بقى شبيه لشارع الجلاء او شارع 26 يوليو في الزمالك، واللي مسقوفين كده او متغطيين بكوبري طول الطريق. احنا على شمالنا دلوقتي مسجد خالد تقي الله. ويمكن تقي الله ده هو ابن صاحب مصانع تاكي اللي هي برضو موجودة دلوقتي على شمالنا، واللي قدامها مباشرة كده هنشوف دلوقتي هو نادي مياه القاهرة. والشارع اللي على نصيته نادي مياه القاهرة ده اسمه شارع مرفق المياه. وادي مصنع تاكي العباسيه هو اللي موجود، وكمان في معرض موجود قدام المصنع مباشره. وعلى يميننا دلوقتي شارع مستشفى الطلبه واللي بيودينا لميدان البعوث الاسلاميه. وكمان من ميدان البعوث الإسلامية ممكن نطلع بقى على منطقة أو شارع المنصورية ومنطقة الدراسة، ومنه لشارع القصاصين وشارع البنهاوي وسور القاهرة القديم. على يميننا دلوقتي المدخل الرئيسي لمدينة البعوث الإسلامية. مدينة البعوث الإسلامية هي مدينة تابعة للأزهر الشريف، هي مجمعات سكنية كده لإقامة الطلاب الوافدين اللي بيجوا للدراسة في الأزهر. موجود في المدينة دي عدد كبير من الطلاب من جنسيات كتير جدا. الكوبري اللي قدامكم دلوقتي ده هو كوبري الفردوس، والشارع اللي هيقاطعنا دلوقتي شارع من اشهر شوارع مصر وهو شارع صلاح سالم، واللي بيعتبر برضو من اطول شوارع مصر، وبيبتدي من هناك كده من محافظة الجيزة عند المنيب وساقية مكي، وبيفضل مكمل لغاية مطار القاهرة، وبيتغير اسمه احيانا لشارع الروضة او شارع العروبة خلال طريقه الطويل. احنا بنعتبر كده برضو جوه محور جيهان السادات، وشايفين الطريق هيلف بينا شوية. وطبعا كان في اضطرار لعمل ده عشان ما يجيش الكوبري فوق الاثر اللي هنشوفه دلوقتي حالا اول ما هندخل شمال. يمكن لو كملنا على طول هنطلع لطريق الاوتوستراد او طريق النصر، لكن احنا هندخل شمال عشان نرجع بقى ونطلع فوق محور جيهان السادات ونتفرج عليه. طبعا الدخله اللي زي ما شفتوها كده كان في اضطرار ان احنا او نعديه عشان نعدي قبه او ما نجيش على قبه السلطان الظاهر زي ما انتم شايفين اللي موجوده قدامكم دلوقتي. واحنا دلوقتي جوه صحراء المماليك او قرافه المماليك او مقابر المماليك او صحراء قايتباي او القرافه الشرقيه. التغيير اللي حصل لمسار المحور قلت لكم كان بسبب التحفه المعماريه اللي شفناها، وهي قبه الظاهر قنصوه الاشرفي او الظاهر ابو سعيد قنصوه. كان واحد من سلاطين المماليك وتولى الحكم سنه 1500، وهو خال السلطان الناصر محمد ابن قايتباي. احنا رجعنا مره تانية وبنعدي تقاطع شارع صلاح سالم وداخلين مره تانية على شارع الفردوس او شارع احمد سعيد، وهنطلع مباشره بقى على محور جيهان السادات. هنفضل ماشيين فيه لغايه ما ننزل مرة تانية عند تقاطع شارع رمسيس، وهندخل على شارع مصر والسودان، وهننهي حلقتنا النهاردة في شارع لطفي السيد. احنا زي ما حضراتكم شايفين كده، عايز ارجع بس اقول لكم على القبه دي، لان السلطان ده الناس سموه السلطان معرفش، لانه كان سلطان بالاسم اللي كان بيحكم فعليا هم الامراء. وكان لما حد بيساله على حاجه كان بيرد ويقول معرفش. ومن هنا جت التسميه الغريبه للسلطان، اللي القبه الاثريه الضخمه او الكبيره
اللي المحور اللي احنا بقينا فوقيه دلوقتي اتحول مساره شوية عشان ما نعديش او ما نجيش على التحفة الأثرية دي. احنا بالفعل كده بقينا موجودين فوق شارع أحمد سعيد او شارع الفردوس، واحنا موجودين في العباسية اللي سكن فيها عدد كبير من قادة مصر ورجال السياسة فيها. سكن هنا جمال عبد الناصر وعبد الحكيم عامر والفريق عبد المنعم رياض والفريق محمد صادق، وسكن فيها فخري بيك عبد النور والفنان محمد عوض ولاعب الكرة الشهير عبد الكريم صقر وماهر همام لاعب الاهلي ومحمد صلاح لاعب الزمالك. يعني عايز اقول لكم طبعا عدد كبير تاني سكن فيها، يعني احنا قلنا بعض الاسماء مش للحصر طبعا. ممكن نقول كمان انه سكن فيها الفنان صلاح ذو الفقار وتوفيق الدقن وفؤاد المهندس والملحن محمد الموجي والفنان عبد الرحمن ابو زهره والفنان ايهاب توفيق والفنان يحيى الفخراني وناس كتير. وزي ما بقول لكم كده هنقول مين ولا مين، احنا ما زلنا موجودين فوق محور جيهان السادات. عايز اقول لكم ان العباسيه طول عمرها من اجمل المناطق ومليانه بعراقه التاريخ الكبير لمصر. كل اللي بيسكن في العباسيه بيعتز بيها جدا وما بيبقاش عايز يخرج منها. شايفين قد ايه بقى المحور اختصر الطريق بالفعل، لانه اخترق المنطقه السكنيه وعدى بينا تقاطعات كانت بتكون زحمه اغلب الوقت. كان العمارات وبالذات القريبه من نهر طريق المحور والبلكونات القريبه منه بتعاني نسبيا من الاصوات الموجوده، وان كان المحور لاتساعه بيكون المرور منه سريع بشكل كبير طبعا، ولان الغايه وهو القضاء على الزحمه واختصار زمن الرحله يعني ممكن نستحمل شويه. احنا بالفعل كده نازلين بقى من على محور جيهان السادات ونازلين على شارع احمد سعيد وراجعين تقريبا من النقطه اللي بدانا منها رحلتنا، وهندخل مباشره وهنعدي تقاطع شارع رمسيس وهندخل على شارع مصر والسودان. عايز اقول لكم ان العباسيه مليانه وزارات وكليات ومعاهد وجامعات ومساجد وكنايس وهيئات ونوادي وحاجات تانية كتير جدا. كمان العباسية نظرا لنقاء الجو فيها في الثلاثينات من القرن العشرين اتبنى فيها عدد ضخم جدا من المستشفيات زي مستشفى الدمرداش ودار الشفا والمستشفى الإيطالي والمستشفى اليوناني والفرنساوي وحميات العباسية وعين شمس التخصصي، وطبعا المستشفى الأشهر وهي مستشفى العباسية للأمراض النفسية. احنا بالفعل كده عدينا بقى شارع رمسيس ودخلنا بالفعل على شارع مصر والسودان، واللي هنكمل فيه طبعا هو بيكمل شارع مصر والسودان لغاية ما بنوصل لميدان حدائق القبة وعند سراي القبة. لكن احنا هندخل من عند قبل ما ندخل على نفق دير الملاك هندخل شمال كده من شارع لطفي السيد واللي هننهي من عنده رحلتنا النهارده. يعني زي ما حضراتكم شفتوا كده في الرحلة واللي مش طويلة النهاردة، لكن شفتوا قد ايه شارع احمد سعيد هو شارع حيوي ومهم جدا وبيوديك من شارع رمسيس على شارع صلاح سالم، وموجود زي ما حضراتكم شفتوا كده في معالم كتيرة جدا زي نادي المية والمستشفى الجوي ومدينة البعوث الإسلامية وامتداده في صحراء المماليك. يعني لسه بنكمل طريقنا، وزي ما حضراتكم شايفين كده قربنا ننهي شارع مصر والسودان من الجزء اللي احنا موجودين فيه دلوقتي كده، وهندخل مباشرة زي ما قلت لكم على شارع لطفي السيد واللي موجود فيه محطات مترو الأنفاق، محطة مترو غمرة ومحطة مترو الدمرداش. طبعا لو دخلنا يمين هنوصل لغاية ميدان العباسية وهنعدي على كلية الطب التابعة لجامعة عين شمس، وهنعدي على مسجد النور المشهور جدا واللي موجود في ميدان العباسية. ولما نوصل ميدان العباسية هيبقى عندنا اختيارات كتيرة جدا، اختيار ان احنا نوصل لشارع صلاح سالم، واختيار ان احنا نروح على مصر الجديدة عن طريق شارع الخليفة المأمون، واختيار ان انت ترجع مرة تانية للعباسية وشارع بورسعيد ووسط البلد عن طريق شارع العباسية. طبعا على يمنا دلوقتي كوبري 6 اكتوبر. ويعني احنا كده في نهاية رحلتنا النهاردة واللي اتمنى تكون عجبتكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير. وشكرا ليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.